والآن نعود إلى العربية. كما تعرفون أن هذه المدرسة قد أتاحت مجالا لتعلم العربية والإنجليزية، فالآن أريد أن أدعو طالبين من الصف العربي واسمهما محمد معاذ وأحمد نديم قاسمي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أخي؟ أنا بخير وعافية، وكيف حالك أنت؟ أنا على أحسن حال والحمد لله. أين كنت يا أخ؟ ما رأيتك منذ فترة طويلة. أصلا يا أخ التحقت بالمدرسة الدينية. ما شاء الله. بأي مدرسة التحقت بها يا أخي؟ انضممت بجامعة دار الإرشاد والإحسان الواقعة في ملة تاون فيصلاباد. طيب، ماذا تدرس هناك يا صديقي؟ أدرس اللغة العربية. لماذا؟ لأنها لغة القرآن ولغة نبينا صلى الله عليه وسلم ولغة أهل الجنة، وكفى بالناطقين بها شرفا أنهم أكرموا بها قبل الممات، والناس يكرمون بها بعد الممات. بارك الله يا أخ. هل لك أن تحيطني علما عن مادة دراسية في المدرسة؟ أجل يا أخ، في السنة الأولى ندرس العربية، وفي الثانية الإنجليزية مع الدراسة العصرية من درس نظامي. ما أجمل هذا الترتيب، فقد جمعتم الدراسة العصرية والدينية مع تحت سقف واحد. الحمد لله على ذلك. يا أخي، هل يمكن لي أن التحق في هذه المدرسة؟ لم لا يا أخ، اصبر حتى يأتي شهر الشوال ثم يكون الالتحاق في ذلك الشهر. فقد سررت بلقائك كثيرا وتعلمت منك شيئا كبيرا. جزاكم الله يا أخ، لا تنساني في صالح دعواتك. وأنت كذلك. إلى اللقاء. في أمان الله.